أهلا بكم مشاهدينا الكرام في مشهد جديد من قناة النيل للأخبار. مشهد اليوم عن الأزمة الليبية التي اتجهت إلى مزيد من التصعيد، فبعد سيطرتها على مطار طرابلس الدولي أمس الأول وجهت عملية ثوار فجر ليبيا دعوة إلى المؤتمر الوطني العام المنتهي ولايته للانعقاد في الوقت الذي تعقد جلسات مجلس النواب المنتخب، والذي يحظى بدعم إقليمي ودولي بمدينة طبرق الليبية، والذي وصف عملية ثوار فجر ليبيا وأنصار الشريعة بأنها جماعات خارجة عن القانون ومحاربة لشرعية الدولة، مما يعني أننا أمام برلمانين وسلطتين مسلحتين تتنازعان السلطة في حكم البلاد. على وقع هذا الصعيد افتتح وزير الخارجية سامح شكري صباح اليوم أعمال الاجتماع الوزاري الرابع لدول جوار ليبيا، والذي يعقد في القاهرة برئاسة مصر، ويهدف إلى متابعة الخطوات المتعلقة بدعم ليبيا بشكل جماعي، وأيضا البحث عن حلول سلمية لحقن دماء الشعب الليبي وتحفظ وحدة البلاد وانتشالها من الفوضى. ما هي أبعاد الأزمة الليبية وآفاق الحلول السياسية، وأيضا أهم الخيارات أمام دول الجوار لإرغام الجماعات المتقاتلة على الجلوس على مائدة المفاوضات والقبول بالحلول السلمية؟ كل هذه التساؤلات وغيرها نناقشها مع ضيفنا في الاستوديو الأستاذ عادل عبد الكافي المحلل السياسي الليبي. أهلا بحضرتك أستاذ عادل. أستاذ عادل، اسمح لنا قبل ما نبدأ هذا الحوار معنا تقرير نشاهده سويا ونعود مرة أخرى. في ظل انجراف الأزمة السياسية الليبية إلى منعطف خطير يهدد البلاد بالمزيد من الانقسام، قدمت مصر مبادرة تهدف إلى استعادة دور الدولة الليبية والعمل على سحب السلاح من مختلف الميليشيات دون تمييز وبشكل متزامن. تحقيقا لهذه الأهداف فإنني أطرح عليكم أن يتبنى محفلنا هذا مبادرة يقوم الوفد المصري بتوزيعها نصها الآن في شكل إعلان يصدر عن المشاركين في هذا الاجتماع، ويشمل مقترحات بمحاور رئيسية لاستعادة دور الدولة والعمل على سحب السلاح الذي تحمله مختلف الميليشيات دون تمييز وبشكل متزامن، وهو الأمر الذي يتطلب تعاونا وتكاتفا بين كافة الأطراف المؤثرة على الساحة الليبية لتأمين التعاون المطلوب من قبل كل من يحمل السلاح في ليبيا خارج نطاق الدولة ومؤسسات الجيش والشرطة. فخلال افتتاح أعمال الاجتماع الوزاري الرابع لدول جوار ليبيا الذي انطلق في القاهرة برئاسة مصر، طرح سامح شكري وزير الخارجية المبادرة المصرية، مؤكدا أن الاجتماع يهدف إلى بحث كافة الآليات الممكنة التي تساعد الشعب الليبي الشقيق على استعادة أمنه واستقراره وإعادة بناء دولته ومؤسساتها، وهو الجهد الذي سينعكس أثره على أمن واستقرار المنطقة وشعوبها. شكري أشار في كلماته إلى أن موقف مصر ثابت اتجاه ليبيا منذ ثورة 27 من فبراير، ويهدف إلى الحفاظ على وحدة الدولة الليبية وعدم التدخل في شؤونها الداخلية. كما دعا شكري إلى تبني المبادرة المصرية التي تهدف إلى إنشاء صندوق دولي للمساعدة في تمويل عملية جمع السلاح في ليبيا وإعادة دمج من يقوم بتسليم سلاحه من أعضاء تلك الميليشيات. من جانبه أكد وزير الخارجية الليبي محمد عبد العزيز على تقدير بلاده للدعم المصري للقضية الليبية، خاصة أنها تترأس لجنة التنسيق في المسائل السياسية على مستوى دول الجوار بشأن ليبيا، وقدمت ورقة بشأن متابعة الشأن الليبي بدعم الشرعية ومجلس النواب لحين تشكيل حكومة أزمة تتعامل مع الشركاء الدوليين والإقليميين. أهلا بكم من جديد في هذا المشهد. أرحب مجددا بضيفي الأستاذ عادل عبد الكافي المحلل السياسي الليبي. أستاذ عادل، في البداية لمن لا يعرف تعقيدات الأزمة الليبية، يعني ما هي أبرز الجماعات المتصارعة في ليبيا وأيضا التحالفات التي تشكلت بين هذه الجماعات؟ بالنسبة للأزمة في ليبيا هي عميقة وليس كما يتصورها البعض، وأيضا هنالك صورة مغلوطة نقلت من قبل بعض القنوات الإعلامية الليبية الخاصة، وصدرت صورة معينة
أن الدولة تكافح الإرهاب أو اللواء المتقاعد خليفة حفتر يواجه الجماعات الإسلامية. لكن حقيقة الأمر أن القوات المسلحة الليبية والتي أعلنت في بيان واضح وصريح يوم 11 أغسطس 2014 بدعمها وقيادتها لعملية فجر ليبيا ضد ميليشيات القعقاع والصواعق والمدني التي كانت مسيطرة على مطار طرابلس الدولي، وأصبح مطار طرابلس الدولي معبر لتجارة المخدرات وأيضا الهجرة غير شرعية وأيضا لتهريب شخصيات مطلوبة للعدالة والقضاء الليبي. أيضا هذه الميليشيات قامت بخطوة وهي إنذار المؤتمر الوطني الذي انتهت فترة ولايته في ليبيا مدة 3 ساعات. أستاذ عادل، اسمح لنا ننتقل الآن مشاهدينا إلى مؤتمر صحفي عقب الاجتماع الوزاري الرابع لدول جوار ليبيا. يعني دي لو فلتت منها تلاقي سيدات والسادة، انتهى منذ قليل الاجتماع الرابع لوزراء خارجية دول جوار ليبيا. تدارس الوزراء التطورات الأخيرة في ليبيا ونتائج الاجتماع الوزاري السابق الذي عقد في تونس في يوليو الماضي. تقدمت مصر بمبادرة ناقشها الوزراء واعتمدوها كمبادرة متكاملة بشأن استعادة الأمن والاستقرار في ليبيا. تنطلق هذه المبادرة من عدد من المبادئ الحاكمة، أهمها احترام وحدة وسيادة ليبيا ورفض أي تدخل في شؤونها الداخلية والالتزام بالحوار الشامل ونبذ العنف والإرهاب وكذا دعم العملية السياسية. وتضمنت المبادرة كذلك عددا من العناصر التنفيذية أهمها الوقف الفوري لكافة العمليات المسلحة وبدء حوار بين الأطراف السياسية التي تنبذ العنف وصولا لتحقيق الوفاق الوطني والمصالحة ووضع دستور جديد للبلاد، وتنازل جميع الميليشيات والعناصر المسلحة عن حمل السلاح واللجوء للعنف، وذلك وفق نهج متدرج المراحل ومتزامن من حيث التوقيت، تأكيد على التزام الأطراف الخارجية بالامتناع عن توريد وتزويد الأطراف غير الشرعية للسلاح بجميع أنواعه. كما أكدت المبادرة على دعم دور المؤسسات الشرعية للدولة وعلى رأسها مجلس النواب وإعادة بنائها وتأهيلها بما فيها الجيش والشرطة. وفي ضوء تسلم مصر الرئاسة الدورية للمجموعة فسوف تخاطب مجلس الأمن والاتحاد الأفريقي والجماعة العربية وكافة الأطراف الدولية المعنية بالشأن الليبي لطرح المبادرة بشكل رسمي عليها وتحفيز هذه الأطراف جميعا على تكثيف تعاونها مع مجموعة دول الجوار باعتبارها النواة للعمل في إطار استعادة ليبيا لاستقرارها بحيث نصل في أقرب فرصة ممكنة إلى تحقيق هذا الهدف. وأنا سعيد أن يكون معي معالي وزير خارجية ليبيا الأخ العزيز دكتور محمد عبد العزيز، أترك له الكلمة. تفضل. شكرا جزيلا معالي الوزير، وأود بداية أن أعبر عن الشكر الجزيل وكامل الامتنان لحضورك اليوم الأخوات والإخوة. واسمحوا لي معالي الوزير أن أتقدم إلى جمهورية مصر العربية رئاسة وحكومة وشعبا على استضافة الاجتماع رفيع المستوى لدول الجوار على المستوى الوزاري، وهما كما تفضل معالي الوزير يأتي بعد اجتماع تونس لدول الجوار الذي أسس آلية لمتابعة انخراط دول الجوار في الشأن الليبي عن طريق لجنة سياسية تتولى تنسيقها جمهورية مصر العربية ولجنة أخرى أمنية تتولى تنسيقها دولة الجزائر الشقيقة. في الحقيقة عندما دعت مصر لهذا الاجتماع، وهو ليس بغريب أن تهتم مصر اهتماما كبيرا بالشأن الليبي، ليس فقط في إطار العلاقات التاريخية والاستراتيجية بين مصر وليبيا، ولكن أيضا في إطار الشراكة التضامنية التي تعبر عنها مصر دائما بأن أمن ليبيا هو أمن مصر، وأن أمن مصر هو أمن ليبيا، وأن العمق الاستراتيجي لليبيا يعتبر عمقا استراتيجيا لمصر،
وما يجري في ليبيا الآن من تطورات متسارعة، وخاصة الصراع والعنف ومظاهر التطرف التي تشهدها ليبيا الآن، لا شك أن هناك أيضا تداعيات سلبية على مصر وأيضا على دول الجوار. وبالتالي أصبح لزاما على جمهورية مصر العربية ودول الجوار الأخرى أن تولي الشأن الليبي اهتماما خاصا، وخاصة في هذه المرحلة التي تشهد تطورات وتداعيات أمنية لا تقتصر فقط على الجانب الليبي ولكن على دول الجوار. ونحن سعداء جدا أن تقوم جمهورية مصر العربية بإعداد مبادرة التي الآن تعكس نفسها في بيان اجتماع وزراء خارجية دول الجوار حول استعادة الأمن. كما تفضل معالي وزير الخارجية، يعكس هذا البيان 3 أمور أساسية. الأمر الأول وهو الالتزام السياسي القوي لدول الجوار بأن يكون الشأن الليبي يمثل بؤرة اهتمام دول الجوار. وثانيا التركيز على البعد الأمني ومكافحة الإرهاب، وهو موضوع لا يهم فقط الشأن الليبي ولكن أيضا يهم مصر ودول الجوار. والموضوع الثالث وهو كيفية تفعيل هذه التوصيات عن طريق إيجاد آلية فاعلة بحيث يكون هناك متابعة حقيقية للشأن الليبي. وآخر نقطة وهو الاعتراف بأن مجلس النواب المنتخب عن طريق انتخابات نزيهة اللي اعترف بها المجتمع الدولي، هذا المجلس الذي يمثل الآن أعلى سلطة في البلد، وهو الذي سيقود العملية السياسية مستقبلا بالتعاون مع الحكومة، آملين أن تكون هناك حكومة في القريب العاجل بحيث أن تتعامل مع المجتمع الدولي سواء كان على المستوى الثنائي أو الإقليمي أو الدولي. هذا الاعتراف في الواقع لا يعطي دفعة كبيرة أيضا ضد المبادرات الأخرى التي تسعى بدلا من المساهمة في بناء الدولة تسعى لتحطيم دولة المؤسسات والقانون. ونحن سعداء جدا لهذه النتائج، مؤكدا من جديد على شكرنا وتقديرنا لدور جمهورية مصر العربية في هذا المجال. وهذا كما ذكرت لكم لا يأتي فقط في إطار العلاقات، ولكن أيضا الآن تتبوى جمهورية مصر العربية مكانتها كثقل إقليمي وثقل مؤثر في الأحداث الموجودة. وكما تعلمون رغم انشغال جمهورية مصر العربية بقضية غزة فلا زالت تولي اهتمام بالقضية الليبية، ونحن جدا معتزين بهذا الدور، ونتمنى أن مصر دائما تقود ولا تقاد. ونحن سعداء جدا ومعتزين جدا لأن دور مصر أصبح الآن دورا فاعلا ليس فقط في القضايا التي تهم الأمة العربية ولكن أيضا القضايا التي تهم العالم الآخر وهي القضايا ذات المادة المشتركة. شكرا جزيلا. شكرا لك. ناخذ سؤالين. مساء الخير سيد الوزير. سؤالي حول كيف يمكن ترجمة عناصر المبادرة المصرية أو نتائج هذا الاجتماع الواقع ملموس على الأرض يشعر به الشعب الليبي في المقام الأول وشعوب الدول المجاورة أيضا، وهل يمكن هذا الجهد الإقليمي من دول الجوار إنهاء الصراع سياسيا وعسكريا؟ النقطة الثانية تتعلق بعناصر ما يمكن وصفه بأنه تسوية إقليمية أو رؤية لحل من جانب الدول الإقليمية وعناصر الحل الدولي. هل هناك تصادم أو يمكن أن يكون هناك تصادم بين عناصر الرؤية الإقليمية والرؤية الدولية أم أن هناك يعني تناغم ما بينها؟ شكرا. إذا كان لي أن أجيب على الجزء الأول من السؤال، ونحن الآن نتحدث عن بيان اجتماع وزراء خارجية دول الجوار باعتباره تم اعتماده، والمبادرة التي تحتويه البيان هي صادرة عن دول الجوار مجتمع، وهذا بحد ذاته هو مصدر قوة هذا البيان. هذه الدول وما تشكله من ثقل وما تشكله من دائرة اهتمام رئيسية وقدرة على التأثير بتطرح وجهة نظر ورؤية متكاملة فيما هو مطلوب من اتخاذ إجراءات لكل الأطياف السياسية الليبية ودعم للشرعية الليبية ممثلة في مجلس النواب في الحكومة التي
الشرعية لمجلس النواب الذي يعبر عن الإرادة الشعبية الليبية، والذي تم تشكيله بعد انتخابات شفافة واعتمدت على المستوى الدولي. فهناك توافق فيما بين دول الجوار حول هذه الإجراءات وتحديد العناصر الهامة فيها، وهي في المقام الأول الابتعاد عن العمل العسكري والعنف والانخراط في تشاور ووفاق وطني يؤدي إلى استعادة الاستقرار في ليبيا، يؤدي إلى تحقيق مصلحة الشعب الليبي ويضمن وحدة التراب الليبي. هذه هي العناصر ومدعومة من قبل الجوار، ودول الجوار أيضا لديها من التأثير على الساحة الإقليمية والدولية، بحيث أن يصبح هذه العناصر التي يرى الجميع فعاليتها، وخاصة ترى الحكومة الليبية ممثلة في وزير الخارجية أنها قادرة على تحقيق هذا الهدف. نتطلع إلى مزيد من التشاور والحوار والدعم للشرعية الليبية حتى نحقق الهدف المنشود. أود أن أضيف ليس في الحقيقة هناك تصادم بين البعد الإقليمي والبعد الدولي. الذي نقرأ قضية ليبية سنة 2011 كانت جامعة الدول العربية، وهي التي نقلت القضية الليبية لمجلس الأمن. عندما نتحدث عن القضية الليبية فنحن نتحدث عنها في كافة أبعادها، سواء كان الشراكة الثنائية ولا الإقليمية ولا الدولية. وما تفضل معالي وزير الخارجية أن هذه المبادرة تعتبر جزء لا يتجزأ من الجهود الإقليمية والدولية لدعم ليبيا في مسارها الديمقراطي، الديمقراطي والانتقال بطريقة سلسة من مراحل الثورة لبناء دولة المؤسسات والقانون. أستاذة سمية محمود، جريدة الشروق. معالي الوزير الخارجية سامح شكري، هذه المبادرة وخرجت عن الاجتماع الوزاري الرابع لدول الجوار ليبيا، ولكن هذه المبادرة الميليشيات إذا كانت في مصر وتونس مع الميليشيات الموجودة في ليبيا، وهي التي لها حاليا السيطرة على الأرض في ليبيا، وهناك شبح يعني بيتردد أن هناك تقسيم لليبيا حاليا. فيعني هل هناك اتصالات تمت مع هذه الأطراف أم لا، أم هذه المبادرة سيتبناها المجتمع الدولي بعيدا عن الأطراف داخل ليبيا؟ شكرا. الأطياف الليبية عديدة ومتعددة، ولمصر اتصالات ومشاورات مع الكثير منها، خاصة تلك التي تنبذ العنف والتي تبتعد عن الأعمال العسكرية. هناك من الأطياف السياسية من نستطيع أن نتفاعل معه من العشائر، رؤساء القبائل، النشطاء السياسيين، وجميعا نتحاور معهم ونطرح عليهم وجهة النظر. وفي المقام الأول هو يتصل بالسلطة الشرعية الليبية ممثلة في مجلس النواب الذي تم انعقاده، وأيضا الحكومة الليبية. وهذا الطرح هو واضح في مدلوله، واضح في مساره، كما أنه يتسق مع المشاورات والمداولات الجارية في الأمم المتحدة في مجلس الأمن، وما يحظى به من قدرة على التأثير، بل يعبر عن الإجماع المجتمع الدولي. فبالتالي نتصور أنه على جميع الأطياف السياسية أن تعي أن هي إرادة ليس فقط دول الجوار، وإنما إرادة الإقليمية والدولية فيما يتعلق بتناول الوضع الراهن في ليبيا. أنا أخذ تفضل. سيد وزير ليبي، هناك برلمان ينعقد في طبرق وحكومة في حالة شلل تام في طرابلس وتحت سيطرة بعض الميليشيات. مؤتمر وطني يشكل الآن حكومة يعني أو حكومة موازية. يعني البعض يصف ليبيا أنها، أنا آسفة أقول كده، بس أن تتحاور مع ميليشيات وتدعم مسار سلمي في وقت لا تملك على الأرض قوة تفرض هذا المسار السلمي. يعني شكرا.
في الحقيقة أشكرك على هذا السؤال لأنه يعكس الوضع الحالي في ليبيا، ولكن أود التأكيد بأن المؤتمر الوطني العام انتهت ولايته منذ شهر فبراير 2014، ولكن نظرا للتأخير في إجراء الانتخابات الخاصة بمجلس النواب استمر المؤتمر الوطني العام كجهاز تشريعي في عمله. ولكن عندما تم انتخاب مجلس النواب وهي انتخابات نزيهة ومعترف بها دوليا، أصبح ليس هناك أي مكان للمؤتمر الوطني العام بأن يستمر في عمله، لأن الشرعية من القاعدة الشعبية، والشرعية جاءت عن طريق الانتخابات. ولكن نحن نعي جيدا بأن هناك بعض الفئات أو بعض المجموعات بما في ذلك بعض أعضاء المؤتمر الوطني العام الذين يريدون أن تسير ليبيا بطريقة كما يرونها، ويرون أن ليبيا لا تبنى بالطريقة التي يراها الآن مجلس النواب، وهو المجلس وهو الهيئة التشريعية الأساسية المنتخبة. نحن ندعو إلى دولة المؤسسات والقانون، نحن ندعو إلى دولة مدنية، نحن لا ندعو إلى دولة أيديولوجية ولها صفات معينة وتنتمي لمجموعات معينة. الصراع في ليبيا الآن صراع بين هؤلاء الذين يريدون بناء دولة المؤسسات والقانون والتمسك بالشرعية، وهؤلاء الذين يقفون حذر عثرة أمام بناء دولة المؤسسات والقانون. نحن الآن نعاني من الإرهاب، نعاني من التطرف، نعاني من اتجاهات أيديولوجية لا تنتمي لثقافة الشعب الليبي، وبالتالي لا يعنينا إذا اجتمع المؤتمر الوطني العام وهو انتهت ولايته ويشكلون أي حكومة يرونها. نحن بالدرجة الأولى لدينا الشرعية الدولية ولدينا الشرعية الإقليمية ولدينا أيضا شرعية الشارع، فإذا كان مجموعات خارجة عن القانون لا شأن لنا بها. هذا فيما يتعلق بالوضع الآن في ليبيا. شكرا سيادة الوزير. السؤال من سوزي بنيزي الأهرام العربي. بالنسبة سيادة الوزير لبعض الأصوات اللي حتى داخل ليبيا، وهذا السؤال موجه لسيادتكم، حتى داخل ليبيا بتطالب بالتدخل الأجنبي. الآن هناك اجتماع لآلية دول القوار وهناك محاولة للتمسك بآلية دول القوار، ولكن أطراف أخرى تطالب بالتدخل الأجنبي، وهناك اجتماع لمجلس الأمن يوم 27. فكيف ترون مسألة التدخل الأجنبي؟ هل يمكن أن يحل شيء؟ شكرا. كان هناك توافق إلى حد كبير مع الوزير فيما يتعلق بالابتعاد تماما عن فكرة التدخل الأجنبي. التدخل الأجنبي طالما يراعي مصالح ليست بالضرورة متصلة بمصالح الشعب الليبي أو مصالح الإطار الإقليمي، والهدف من هذا الجهد الذي يقوم به دول الجوار هو التعامل مع القضية من المنظور السياسي. وأيضا في هذه المرحلة مجلس الأمن يتناول القضية من المنظور السياسي، وهو المنظور الذي يلبي احتياجات الشعب الليبي الذي هو قادر في النهاية بما خاضه من تجربة ومن ثورة ومن تطلعات أن يسير مستقبله بالشكل الذي يراه مناسبا في إطار من الوفاق الوطني الذي يصل إليه من خلال الحوار والتشاور والتوصل إلى توافق. فالتركيز لابد أن يستمر في إطار العمل السياسي، وأن يكون من خلال تحقيق إرادة الشعب الليبي وفقا للآليات التي يراها مناسبة والابتعاد عن أي تدخلات. فالجهد الذي يبذله دول الجوار لا يعد على سبيل أي نوع من التدخل في الشأن الداخلي الليبي، وإنما هو يأتي بمبادرة ومشاركة من الحكومة الليبية بهدف صياغة ومساعدة الشعب الليبي الشقيق على تجاوز هذه الأزمة. أود الإضافة خلال اجتماع مجلس الأمن الذي عقد يوم 17 من شهر يوليو الماضي، حيث تم مناقشة القضية الليبية، وحضرت أنا شخصيا في تلك الجلسة وحاولت إيصال رسالة سياسية قوية بأن القضية الليبية لابد وأن تؤخذ بطريقة جدية من مجلس الأمن، بحكم أن احنا لازلنا تحت البند السابع للميثاق. وأوصلنا الرسالة
وفرقنا بين ما يسمى بالتدخل ما بين الانخراط. نحن لا ندعو لأي تدخل في الشأن الليبي وخاصة التدخل العسكري، ولكن نتحدث عن انخراط فعلي وحقيقي للمجتمع الدولي في إطار قرارات مجلس الأمن وفي إطار ولاية مجلس الأمن، بحكم أن احنا كل ما تم في ليبيا تم تحت شرعية مجلس الأمن، ونريد أن يستمر هذا الغطاء الشرعي فيما يتعلق بالشأن الليبي. منذ 3 أيام كنت في نيويورك واجتمعت مع رئيس مجلس الأمن والأعضاء الدائمين لمجلس الأمن ومجموعة عدم انحياز اللي هم في مجلس الأمن، وأيضا مع أمانة الأمم المتحدة، وطرحنا رؤية ليبية واضحة فيما يتعلق بالمدى القصير وفيما يتعلق بالمدى البعيد. وهذا طلبا من أعضاء مجلس الأمن، حيث قالوا لنا أنتم يا ليبيون المفروض تقدمون رؤية حقيقية ماذا تريدون من المجتمع الدولي. أختصرها بالنسبة لرؤية ليبيا في المدى القصير، طلبنا من مجلس الأمن أن يكون هناك قرار يوم 27 من مجلس الأمن الجاري خلال الاجتماع القادم، أن تكون هناك رسالة قوية سياسية للمتصارعين والمجموعات المتسلحة لإيقاف الحرب، لأنه لا يمكن أبدا العمل في أي حوار أو مجهود وطني إلا إذا كان هناك إيقاف للحرب وإيقاف للنزاع المسلح. هذا رقم 1. رقم 2 أن ليبيا الآن تمر بظرف صعب خاصة فيما يتعلق بالإرهاب والتطرف، وطلبنا من مجلس الأمن أن يكون هناك غطاء لليبيا ولدول الأخرى التي تهتم بمكافحة الإرهاب، بحيث أن مجلس الأمن يعطي شرعية لهذه الدول لكي تتعاون مع ليبيا فيما يتعلق بمكافحة الإرهاب الذي يمثل فعلا الآن مع التطرف حجر عثرة أمام الانتقال من مرحلة الثورة لبناء الدولة. بالنسبة للرؤية على المدى البعيد، ليبيا في الواقع تحتاج لبناء قدراتها، سواء كان ذلك في بناء الجيش أو بناء الشرطة أو تحديث نظام العدالة الجنائية بكل مكوناتها، المحاكم، السجون، تدريب رجال انفاذ القوانين، أيضا إعادة تحديث جهاز المخابرات الليبي. هذه المؤسسات الأساسية المسؤولة بصفة عامة عن البعد الأمني لابد وأن تعطى ليبيا الفرصة لهذه الأجهزة لكي تتمكن من حماية آبار النفطية، تتمكن من حماية موانئ التصدير، تتمكن من حماية المطارات، تتمكن من حماية كل المنشآت الحيوية اللي من شأنها تعطي لليبيا فرصة إعادة الإعمار. فأود أن أؤكد من جديد أننا لم نطلب تدخلا عسكريا، ولكن طلبنا توسيع بعثة المتحدة لكي تكون بعثة للاستقرار وبناء المؤسسات. شكرا جزيلا، وسوف يتم توزيع البيان عليكم، وشكرا لكم. شكرا. عدنا إليكم مشاهدينا بعد هذا المؤتمر الصحفي الذي عقده وزير الخارجية سامح شكري ونظيره وزير خارجية ليبيا السيد محمد عبد العزيز. تحدث فيه عن ما توصل إليه في الاجتماع الوزاري الرابع لدول جوار ليبيا، وتحدث السيد سامح شكري عن المبادرة المصرية والتي سبق أن طرحها وزير الخارجية المصري، وأوضح أن أهم بنود هذه المبادرة المصرية ضرورة احترام وحدة وسيادة الأراضي الليبية وعدم التدخل في الشؤون الداخلية لليبيا والحفاظ على استقلالها والالتزام بالحوار بين الأطراف الليبية المختلفة. السيد محمد عبد العزيز وزير خارجية ليبيا أثنى على الدور المصري ورعايته للقضية الليبية، وذكر أيضا أن مصر أصبح لها دور فاعل في الوطن العربي لحل القضايا التي تخص الوطن العربي، وأيضا عرب عن امتنانه لرعاية مصر لهذا الاجتماع، وأكد أن العمق الاستراتيجي لليبيا يعتبر العمق الاستراتيجي لمصر، وأصبح لزاما على دول الجوار أن تولي الشأن الليبي اهتمام متزايد في الفترة القادمة لحل هذه الأزمة المتواجدة على الأراضي الليبية. أعود مجددا لأرحب بضيفي الأستاذ عادل عبد الكافي المحلل السياسي الليبي. أستاذ عادل، تعقيب حضرتك على ما جاء في هذا المؤتمر الصحفي. طبعا هذه الخطوات جاءت تكملة
للمبادرات التي تم تقديمها من قبل دول الجوار تونس والجزائر ومصر في اجتماع دول الجوار في مدينة الحمامات بتونس، وتم عمل لجنتين، احداهما السياسية والاخرى امنية. السياسية كانت بقيادة مصر والامنية بقيادة الجزائر لوضع استراتيجية وخطط ورؤية من اجل ان تحلحل الكثير من المشاكل داخل ليبيا. وهذه الامور كانت لها فترة زمنية محددة، ولكن التطورات على الأرض الآن اختلفت وزاد المشهد تعقيدا. نظرا أصبح هنالك في ليبيا جسمين شرعيين، سواء كان مجلس النواب سواء كان المؤتمر الوطني، لأن هنالك أخطاء تم ارتكابها من قبل مجلس النواب في عملية الانتقال السلمي للسلطة، خالف الإعلان الدستوري في عدم في عملية الاستلام والتسليم من المؤتمر الوطني في طرابلس، أيضا خالف تواجده في بنغازي، تبعه بقرارات كارثية وهي طلب التدخل الخارجي، مما ثار حفيظة الشعب الليبي، مما دعا ب 42 مجلس مجلس محلي منتخب بأن تدعو إلى سحب أعضاء مجلس النواب من مدينة طبرق ورجوعهم إلى مدنهم. أيضا دعا هذه القرارات الكارثية دعت 15 مدينة ليبية بأن تخرج على مجلس النواب وتطالب بإعادة المؤتمر الوطني وأن يجتمع وأن يقود زمام الأمور الآن في ليبيا. فأصبح المشهد في حالة معقدة الآن. أيضا من ضمن القرارات الكارثية وهي وصف القوات المسلحة الليبية في عملية فجر ليبيا وتشكيلات الثوار الذين أطاحوا بنظام القذافي، وبذل هؤلاء الشباب وهذه القوات المسلحة دمائها واستشهد الآلاف من شباب من أجل الإطاحة بكتائب القذافي ونظام القذافي، يصفونهم الآن بقرار كارثي إنهم إرهابية، المجموعة التي قامت بعملية فجر ليبيا وهي القوات المسلحة الليبية للأسف. ولم ينتبهوا إلى جزئية مهمة جدا، وهي أن هنالك طائرات تقلع من نفس المدينة التي يجتمعون بها وهي قاعدة جمال عبد الناصر بمدينة طبرق، وتقصف البيوت الآمنة وقتلت الأطفال وشردت النساء والرجال وهجرت الأهالي من مساكنهم، فلم يتخذوا خطوات حاسمة ضد هذه المجموعة. نعم، ولكن أستاذ عادل، لماذا تراجعت قدرة هذه المجموعات التي ذكرت أنها كانت السبب في الإطاحة بالنظام القذافي؟ وعلى سبيل المثال ثوار الزنتان كان لها الغلبة منذ قيام ثورة ليبيا في 17 فبراير وأطاحت بالقذافي، وأيضا يعني متحالفة مع القوات الموالية لخليفة حفتر. لماذا تراجعت قدرة هذا التحالف مؤخرا أمام الميليشيات المتطرفة؟ سيدتي، أريد أن أوضح شيء مهم جدا. هنالك من يحاول أن يصدر صورة خاطئة للمشهد وللعالم الخارجي، وهي أن الصراع هو ما بين مدينتين مصراتة وزنتان، ولكن هذا غير حقيقي. الصراع الآن ما بين القوات المسلحة الليبية وتشكيلات الثوار وما بين كتائب القذافي التي سمح لها المجلس الانتقالي السابق بأن تعود إلى الخدمة. بقايا هذه الكتائب أعداد ما تصل حوالي 10,000 مقاتل، ما بين ضابط ما بين صف ضابط ما بين جندي، سمح لها لرؤية وقتها المجلس الانتقالي أن هذا سيجلب السلم الاجتماعي. ولكن للأسف هذه الكتائب عقيدتها هي حماية القذافي ونظام القذافي. تم إنشاء ذراع سياسي بقيادة محمود جبريل وجناح إعلامي تقود 3 قنوات ليبية خاصة. أصبح هنا اكتمال لمشروع ثورة مضادة ضد ثورة 17 فبراير وضد الشعب الليبي. لذلك حاول محمود جبريل تغيير واقع سياسي بقوة السلاح من خلال هذه الميليشيات العسكرية. ساعده في هذا الأمر تحالفه مع اللواء المتقاعد خليفة حفتر في شرق ليبيا، لأن المشروع الذي يقوده اللواء المتقاعد خليفة حفتر هو مشروع الشرق الأوسط الجديد، أي بمعنى تقسيم ليبيا إلى شرق وغرب. وبوادر وأولى خطوات هذا المشروع تقسيم شق صف الشعب الليبي، وهذا ما حدث الآن.
الآن، وكنا حذرنا منه سابقا، وشق صف المؤسسة العسكرية النظامية، ولا أقول التشكيلات التي تكونت بعد الثورة واندمجت تحت رئاسة الأركان العامة. طيب أستاذ عادل، لو عدنا لمؤتمر دول جوار ليبيا والذي انتهى منذ قليل وتم عقد هذا المؤتمر الصحفي الذي تابعناه سويا مع السادة المشاهدين، يعني هذا المؤتمر يهدف إلى التوصل إلى حلول لحل الأزمة المتواجدة في ليبيا. من وجهة نظر حضرتك، هل هذه الحلول أو هذه المبادرة المصرية التي طرحها السيد سامح شكري وزير الخارجية المصري، من وجهة نظرك هل يمكن أن تمثل العصا السحرية لحل المشكلة الليبية المعقدة؟ طبعا دور مصر دور كبير جدا. نحن نعلم أن مصر هي قلب الأمة وجناحي الأمة، العراق والجزائر. العراق الآن قسم، لكن مصر دورها كبير جدا. مصر دولة مؤسسات، وأنا شخصيا كنت متابع لجهود من قبل المؤسسة العسكرية ومن المصرية في دعم المؤسسة العسكرية الليبية، وكان هنالك وفود متواجدة في طرابلس في فترة المؤتمر الوطني وفترة رئاسة الأركان العامة بقيادة اللواء عبد السلام جاد الله. أيضا هنالك زيارات متبادلة قام بها اللواء عبد السلام جاد الله إلى القاهرة ومقابلته لرئيس الأركان المصرية السيد محمود حجازي. أيضا تلاها زيارة للسيد سالم الحاسي رئيس المخابرات الليبية. الخلاصة من هذه أن هنالك تعاون ومساعدة المؤسسة العسكرية والأجهزة الأمنية الليبية بأن تتأسس على قواعد وتنظيم إدارتها الداخلية. لكن الأمور الآن زادت تعقيد بسبب القرارات الكارثية التي سبق أن أشرنا إليها منذ قليل من قبل مجلس النواب. فأصبح الأمر هنا لابد من أن تدعم، سواء كان مصر أو أي دولة عربية، الإمارات، قطر، اللتين تدعمان تيارات بعينها داخل ليبيا، عليهم دعم الشعب الليبي. الشعب الليبي هو من سيقرر من يقوده، لأن الآن في الوضع في ليبيا إن لم يتم دعم الشعب الليبي الذي سيختار من يمثله بإذن الله خلال الفترة القادمة بإذن الله، أعتقد ليبيا ستذهب إلى التقسيم، لأن في محاولة دعم طرف على حساب المؤسسات الرسمية في الدولة، وهنا أقصدها المؤسسة العسكرية، لأن نحن نعلم أن الجيش هو العمود الفقري لأي دولة. فلو في حالة أن تم دعم أطراف خارج سلطة الدولة، وهنا إشارة واضحة إلى اللواء المتقاعد خليفة حفتر والمجموعة التي طالهم قانون العزل السياسي معه والمتقاعدين وبعض المدنيين الذين استعان بهم، أعطاهم زي عسكري ورتب عسكرية من أجل أن يقود عملية عسكرية. اسمح لي، يعني إذا تحدثنا عن البرلمان الليبي، طالب المجتمع الدولي بالتدخل لحماية النظام السياسي من المسلحين والمتطرفين. دول الجوار الليبي بتعارض هذا التدخل الأجنبي في المشكلة الليبية، لكن هل يمكن استبعاد هذا التدخل خاصة بعد أن كان سببا في إسقاط النظام القذافي في الفترة الماضية، وأيضا أن بعض الدول الغربية لها مصالح واسعة على الأراضي الليبية؟ سيدتي، أريد أن أوضح نقطة مهمة. هنالك مندوبين الأمم المتحدة تواجدوا في أثناء الأزمة الجارية الآن، رأي نقل إلى الأمم المتحدة وهي كالآتي: أن المشكلة في ليبيا هي مشكلة داخلية لا تهدد أركان الدولة. هي ثورة مضادة بمعنى الكلمة، تقودها الآن القوات المسلحة النظامية وتشكيلات الثوار المنطوية تحت رئاسة الأركان العامة. وهذا ببيان أيضا رئيس الأركان العامة اللواء عبد السلام جاد الله في إعلانه المتلفز أن تشكيلات حفتر وقعقاع والصواعق هي تشكيلات مارقة ومتمردة على سلطة الدولة. أيضا ببيان السيد علي زيدان عندما كان وزير رئيس وزراء للحكومة في ليبيا، أيضا وصف حفتر أنه خارج عن سلطة الدولة ومتمرد على سلطة الدولة. أيضا تبعه السيد عبد الله الثني رئيس وزراء الحكومة تسيير الأعمال بنفس الوصف، وحتى وصل به الأمر أن أصدر أوامره للتشكيلات العسكرية التابعة لرئاسة الأركان في مدينة بنغازي بالتصدي للطائرات التي تتبع حفتر وتقصف المدنيين والتصدي لقوات حفتر. أستاذ عادل، لكن أنا أتحدث عن التدخل الأجنبي، يعني ما هو نوع التدخل اللي بتطلبوه في ليبيا؟
التدخل الذي نطلبه في ليبيا بعد أن تستقر الأمور ويختار الشعب المؤسسات التي ستمثله، لأن هنالك الآن اتجاه في ليبيا لعمل انتخابات مجلس نواب مبكرة نظرا للقرارات الكارثية التي اتخذها مجلس النواب ضد الشعب الليبي وضد المؤسسة العسكرية النظامية. الآن فهنالك إن شاء الله بعد اختيار الجسم الذي سيمثل الشعب الليبي نحتاج إلى دعم مؤسسات الدولة، تقوية هذه المؤسسات، الاستشارات السياسية، نظرا نحن إننا ورثنا دولة بدون مؤسسات، لأن كان نظام الحكم في ليبيا الذي يقوده القذافي هو متمثل في سلطته وفي قبضته وقبضة الأجهزة الأمنية، أي بمعنى نحن لم نرث دولة بمؤسسات. يختلف وضعنا عن وضع مصر، عن وضع تونس، لأن مصر وتونس كانت دول مؤسسات، ليبيا لم تكن دول مؤسسات. لذلك هذا ما سنحتاجه بإذن الله في المرحلة القادمة بإذن الله بعد أن يتم تصحيح مسار الثورة في ليبيا. والآن الحمد لله هنالك خطوات بإذن الله لترجيع لوضع الأمور في نصابها في ليبيا. ولكن البعض يقول أن التدخل العسكري من دول الجوار بيصبح ضرورة حتمية في ليبيا في حال فشل الحلول السياسية لحفظ كيان الدولة وأيضا نظامها الشرعي. يعني هل سيقبل الشعب الليبي هذا الخيار؟ هذا الخيار لن يقبل به الشعب الليبي ولن يؤيده، وهذا من ضمن القرارات الكارثية التي اتخذها مجلس النواب بالاستعانة والاستقواء بالخارج. أيضا هنالك شيء مهم جدا، سواء كان الولايات المتحدة الأمريكية، سواء كان الأمم المتحدة، سواء كان جامعة الدول العربية، سواء كان تونس، مصر، الجزائر، أعلنت رفضها التام لأي تدخل داخل ليبيا. المشكلة في ليبيا هي مشكلة داخلية سيحلها الشعب بالطرق السلمية بإذن الله، لكن بعد أن يتم القضاء على كتائب القذافي والتيار العسكري، لأن الآن الحمد لله كسر الجناح العسكري للثورة المضادة، لا زال الجناح السياسي والإعلامي، وسيتم بإذن الله إنهاء تواجدهم بإذن الله في ليبيا، لأن هم من أثاروا وحشدوا لهذه الفتنة الكبيرة. يعني وزير خارجية ليبيا في هذا المؤتمر الصحفي اللي تابعناه منذ قليل السيد محمد عبد العزيز تحدث عن ما خرج به الاجتماع في 3 بنود. الأول الالتزام السياسي لدول الجوار بأن يشكل الشأن الليبي التزام من جانب دول الجوار لمراعاة القضية الليبية، أيضا يعني مكافحة الإرهاب ليس في ليبيا فقط ولكن في الدول الموجود بها الإرهاب في الوطن العربي. وأيضا البند الثالث وهو كيفية تفعيل هذه التوصيات اللي خرج بها الاجتماع، والاعتراف بأن مجلس النواب المنتخب بيمثل أعلى سلطة في البلاد وهو الذي سيقوم بالعمل مستقبلا. نعم سيدتي، فعلا، وهذا ما كنا ننتظره، لأن كنا نحن كشخص وصفتنا كنا من ضمن الأشخاص المعترضين على تمديد للمؤتمر الوطني في فترته الأخيرة، وكنا نطالب بسرعة عمل انتخابات لمجلس النواب وأن يبدأ في عمله، ولكن القرارات الكارثية التي أشرنا إليها وهي وصف القوات المسلحة بأنها إرهابية، أي بمعنى تقوية أطراف على أطراف غير شرعية على أطراف مؤسساتية وشرعية. لذلك عندما يتم انتخاب بإذن الله جسم شرعي يلبي طلبات واحتياجات ويقف ويصطف مع الشعب الليبي، هو من سيؤطر المقصود والمستهدفين من الإرهابيين في ليبيا. لذلك نحن سنصطف خلف مؤسسات الدولة التي ستحدد من هم الإرهابيين في ليبيا، وسنعمل على مكافحتهم، لكن من خلال جسم يكون عادل ولا يصف القوات المسلحة المؤسسة العسكرية الليبية العريقة بأنها التي قامت بعملية فجر ليبيا بأنها إرهابية. نعم، ولكن يعني في نهاية هذا الحوار نقول أن الضبابية يعني تبقى هي المسيطرة على المشهد الليبي، خاصة في ظل الانقسام السياسي وأيضا انتشار الميليشيات المسلحة. يعني نتمنى أن تحل هذه القضية في أقرب وقت ممكن. بشكر حضرتك الأستاذ عادل عبد الكافي المحلل السياسي الليبي. العفو سيدتي، وكنت أريد أن أضيف شيء. نحن نثق في حكمة القيادة العسكرية المصرية. مصر دولة مؤسسات، وهنالك بعد استراتيجي واجتماعي ما بين مصر وليبيا، فنحن نعول على أخوتنا في مصر وأهل
يتم دعم مؤسسات الدولة عندما يختار الشعب هذه المؤسسات بإذن الله. شكرا لك سيدي. شكرا لك الأستاذ عبد العبد الكافي المحلل السياسي الليبي. شكرا لك. مشاهدينا الكرام، انتهت هذه الحلقة من حلقات المشهد. مشهد جديد غدا إن شاء الله. إلى اللقاء.